اليوم راح اخذكم جولة بمدينة العاب مميزة ورخيصة وكبيرة، موجودة بألمانيا ولكن قريبة من حدود هولندا، مناسبة حتى للأطفال الصغار. هدول الشمسيات الحمر أو القرميط الأحمر يلي بالفيديو في تحتها طاولات وكراسي موجودات في كامل الحديقة ومجانية، ممكن تقعدوا وتاكلوا هنيك. طبعا أكل مسموح تاخذوه معكم. مش بس هيك، في كمان أماكن خاصة مسكرة بالباب تدفع عليها، بكون فيها طاولات وكراسي ومنقل. في كمان يلي بيكون فيها مثل غرفة صغيرة ضمن الحديقة، في كراسي وطاولات جوا وبرا، والمنقل دائما موجود. عندكم كمان كتير أماكن حلوة بالمكان ممكن تاخذوا فيها صور وفيديوهات. رح تشوفوا حيوانات أليفة، ممكن الأولاد يلعبوا معهم، ممكن طعموهم، حتى عم يعلموهم كيف يحلبوا البقرة، كيف بيجي الحليب. الألعاب المائية موجودة بالمكان يلي بتشوفوه بالفيديو، هي زحليتها مائية تمتد من البرج لتحت، فلازم تحسبوا حساب الأولاد باللبس. رسوم الدخول 11 يورو.